فيديو النهاردة هنعمل ساندوتش طعمه خطير اسمه فيلي تشيز ستيك. الساندوتش ده بسيط جدا، طعمه حلو، وكمان للناس اللي بيحبوا الستيك بس ما بيعرفوش يظبطوا تسويته، وللناس اللي ما بتحبش تقف في المطبخ كتير وخصوصا في الجو الحر اللي احنا فيه ده، وفي نفس الوقت عاوزين حاجة طعمها حلو ومختلف. لو عايزة تعرفي تفاصيل تابعي معايا الفيديو للآخر. معانا طاسة سخنة أو جريل هننزل فيها مكعب زبدة، ولما الطاسة تسخن كويس جدا هننزل فيها باللحمة. انا معايا نص كيلو لحمة، القطعية دي قطعية ستيك بس انا مقطعها شرايح صغيرة. انتي ممكن تستخدمي وش الفخدة او قطعية ناعمة، وتجيبي القطعة وتحطيها في الفريزر حوالي نص ساعة عشان تمسك نفسها شوية وتقطعيها شرايح صغيرة، او تقولي للجزار يقطعها لك زي قطعية الشاورما، اهم حاجة تبقى رفيعة جدا. هننزل باللحمة في الطاسة وهي سخنة جدا، ودي اهم خطوة علشان اللحمة ما تفقدش عصارتها وتنشف مننا، احنا عايزينها تبقى جوسي، فهننزلها وما نقلبش فيها كتير. لما اللحمة تتحمر من الجنب اللي احنا حطيناها عليه هنبتدي نقلبها، بس في الوقت ده هننزل بالبهارات بتاعتها. احنا هنحط هنا ملح وفلفل اسود وبهارات مشكلة وبابريكا وتوم باودر وحبهان باودر، وكل البهارات انا هكتبها لكم بالتفصيل في صندوق الوصف. هنا بعد ما حسيت ان هي خدت تحميرة من الجنب التاني قلبتها، واحنا بنقلبها نخلي بالنا برضو ما نقلبش كتير، احنا مش عايزينها تفقد كل السوائل اللي فيها. اول ما تاخد تحميرة من الجنبين وتبقى يعني خدت لون حلو كده زي ما تكون متحمرة، هي كده بقت تمام معانا. هنضيف لها بقى شوية اضافات هتعلي قيمتها الغذائية وهتخلي طعمها جميل. بصوا هنا شكلها كان تحفة، انا بوريكم شكلها بعد ما اتحمرت تتاكل كده وخلاص. انا معايا هنا بصل متقطع جوانح او ترنشات، اي حاجة يعني القطعية اللي بتحبيها. هننزل بيه على اللحمة ونديله تقليبة شوية كده، وهننزل بفلفل الوان. الوصفة الاصلية بتاعت الفيلي تشيز ستيك بتتعمل بالبصل بس انا حبيت اضيف فلفل الوان عشان قيمته الغذائية، وخصوصا اليومين دول عايزين نقوي المناعة. ولو عندك اولاد ما بيحبوش الخضار ممكن تدخليه في اي اكلة مش هيحسوا بيه وهياكلوها وهيحبوها، فاحنا بقدر الامكان ندخل الخضار اللي له فوائد كتير في اي اكل احنا بنعملها. وفي نفس الطاسة بعد ما نضفناها هننزل فيها بمكعب زبدة، وهنحمص العيش اللي معانا. الساندوتش ده بيتعمل بعيش فينو، ممكن تعملي بعيش كايزر، المهم يعني عيش فينو او كايزر، ما ينفعش اي عيش تاني، عيش بلدي ولا عيش شامي ولا الكلام ده. هنديله تحميصة، والتحميصة دي بتفرق جدا في طعم الساندوتش، بتوديه في حتة تانية خالص. بصوا هنا انا اديته تحميصة شكله قمر. وبعد كده هننزل تاني باللحمة في نفس الطاسة اللي كنا بنعمل فيها، ودي معايا شوية جبنة موتزاريلا هنزل بيهم على اللحمة وهديها تقليبة لغاية ما الجبنة تسيح. طبعا انتي الكمية اللي انتي حباها حطيها، انا حطيت شوية صغيرين دول وخلاص، لان لسه هنحط جبن تانية. ما عندكيش جبنة موتزاريلا ما تحطهاش، عايزة تحطي جبنة مثلا رومي حطي. نديها تقليبة لغاية بس ما تسيح وتاخد حرارة اللحمة. بس الجبنة جميلة خطيرة، الساندوتش ده كان طعمه تحفة. وبعد كده هننزل على اللحمة بشرايح جبنة شيدر، شيدر احمر او شيدر عادي اللي متاح عندك حطيه. هي الوصفة بتتعمل بجبنة شيدر او اي جبنة بتسيح يعني، فانتي لو مش عندك شيدر ممكن تحطي موتزاريلا على الوش وما تقلبيهاش وتبقى هي مكان الشيدر. اي حاجة متاحة عندك حطيها. الاكل ملوش كتالوج يا جماعة، احنا بنوظف الاكلة على حسب احتياجاتنا وعلى حسب المتاح عندنا. بعد بقى ما حطيت الجبنة الشيدر هغطيها بغطا الطاسة او الجريل اللي معايا، بحيث ان البخار اللي طالع من اللحمة يسيح الجبنة زي بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده نحط اللحمة بالجبنة وهو الساندوتش كله بيبوظ جبن كده وطعمه خطير. هنحطه في العيش طبعا الكمية اللي انت عايزاها، وكده الساندوتش يبقى تمام. وطبعا انتوا عارفين اللحظة دي هنعمل ايه، هنلتهم طبعا الساندوتش. ويا ريت لو الفيديو عجبك تعملي لي لايك وشير، وتقولي لي رأيك في الكومنتات، ولو في وصفة جديدة عايزيني اعملها معاكم
عرفوني، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، واسيبكم بقى مع الساندوتش الخطير ده.